بما إننا وصلنا في نهاية 2025، فحابب أدردش معاكم في موضوع كده مهم، وهو حاجة personal تخص روبير. ممكن يكون في كتير منكم كان ملاحظ إن أنا كنت في الإمارات بقالي تقريبا سنة ونص. بعد كده رجعت مصر. لو ما تعرفش أنا رجعت مصر فعلا. وقعدت فترة حوالي 7 شهور. حاليا في مصر رجعت شهر 3، فلا نتكلم كان داخل في ال9 شهور. طيب، سؤال مهم. روبير، انت كنت الدنيا كويسة وكنت حابب ان انت تكون في الامارات وكنت شغال وقعدت فيها فترة كبيرة. ايه اللي رجعك؟ سؤال مهم وبتسأله كتير. مش هقول برضو في الانترفيوهات على قد ما هقول برضو في التعاملات الشخصية بشكل يومي، حتى لو ما كانش حد بيعرفني. وده سؤال فعلا بيبقى مهم. ان الشخص، مش هقول اللي هو بيبقى عنده فضول يعرف ايه الشخص اللي يخليه تمام يروح لمكان احسن وافضل من مصر ويرجع. على قد ما هو بيكون عايز يعرف ليه ده حصل، علشان لو هو اتحط في نفس الموقف ممكن يخلي باله من ايه، ويعرف يحدد ده بناء على خطته وعلى ظروفه هو الشخصية. وده حاجة ما تضايقنيش خالص. فحابب كده دردش معاكم كده بشكل بسيط عن التجربة بتاعتي. أنا لما سافرت من الإمارات، أنا كنت سافرت فيزا سياحة، ما كنتش رايح على شغل. ف ولكن كنت حابب ان انا اخد التجربه، لان انا دايما ببقى مؤمن كروبير اللي انا هندم بعد 20 سنه على الحاجات اللي انا ما عملتهاش، مش هندم على الحاجات اللي عملتها. فما كنتش حابب ان انا يجي وقت عليا واقول يا ريتني كنت سافرت وجربت. لا، انا عايز اسافر واجرب ايا كانت النتيجه ايه. المهم، توكلت على ربنا وكان معايا 2 من اعز صحابي. يعني سافرنا مع بعض. والحمد لله اتوفقت ولقيت شغل في قبل ما الفيزا بتاعتي تخلص بيومين في العقارات. شغل العقارات، لو انت مش قريب منه او ما تعرفوش، بيعتمد بنسبة كبيرة حتى بره مصر على ان انت بتشتغل عمولة فقط. وده للأسف بيكون صعب. وانا كشخص مسؤول تمام عن بيتي وعن والدتي وعن اختي، ما ينفعش ان انا اكون متغرب واكون معتمد على يكون مصدر دخلي موجود كوميشن بس. فرحت قلت مش مشكلة، انا هدي الامارات فرصة وهدي الريال استيت فرصة. فعملت كده فعلا وقعدت في الموضوع ده سنة ونص. لكن ما قدرتش امسك الفلوس الكافيه اللي تخليني اعرف استمر. ما قدرتش احقق النجاح الكافي في الريال استيت اللي يخليني اعرف ان انا اقف على ارض صلبه واكمل غربه. فرحت جيت كده وقفت بيني وبين نفسي قلت روبير، انت لما جيت سافرت كنت عايز حاجه من الاتنين، اللي انت يكون عندك كارير او مسار مهني في تطوير الاعمال، اللي هو شغلي من قبل ما اسافر الامارات، واللي انا بحبه وشاطر فيه لغايه النهارده الحمد لله. او الجزء التاني اللي انا اقدر امسك فلوس كويسه تخليني اللي انا اعرف اعمل البيزنس الخاص بيا. طيب، بعد سنة ونص لما جيت وقفت كده ما بيني وما بين نفسي وما بيني وما بين ربنا، رحت لقيت نفسي اللي أنا لا في كارير مناسب، لا في كارير مناسب، ولا في الجزء الخاص بالفلوس ان انا كان ممكن اكون متوقع ان انا احققها في فتره معينه. فرحت ووعدت نفسي قدام ربنا اللي انا يا رب مش هطول في الامارات اكتر من كده، عشان انا مش عايز الفتره بتاعت العشرينات اللي انا اضيعها على الفاضي. انا عايز اللي انا اكون في الفتره دي بتعلم، باخد مغامرات اكتر، بستثمر في نفسي اكتر وباخد خبرات. بس مش عايز اضيع في مجال العقارات وقت في العشرينات، ان ممكن مجال العقارات بنعمه ربنا اللي انا اقدر اشتغل وانا عندي 40 سنه وانا عندي 50 سنه. بس ما يبقاش في وقت مهم او الوقت بتاع العشرينات استثمره فيه. لا، في حاجات تانية اهم في الوقت ده ممكن اعملها غير العقارات. فانا لما لقيت ان الهدف اللي انا كنت مسافر ليه ما وصلتش لحاجه من الاتنين، لا فلوس ولا كارير مناسب، فما بقاش عندي سبب يخليني اقعد في الامارات. فانا مش محتاج اضحك على نفسي وابين الصوره اللي انا عايش حياه كويسه، بس انا بيني وبين نفسي انا مش مبسوط. فانا يهمني هنا اللي انا بعمل الحاجه من جوايا من روحي، مش اللي انا اعملها لمجرد انها تبان حلوه او كول. فرجعت مصر، يعني ورجعت اشتغلت تاني في تطوير الاعمال. واحنا في نهايه سنه وفي بدايه سنه، وبما اني و5 12 2025 ده كان عيد ميلادي، وببدا وبقى عندي 29 سنه، ودي اخر سنه في العشرينات. فعندي اهداف وعندي احلام وعندي تطلعات بحطها في ايدين ربنا انه يساعدني ويرشدني ان انا اعمل واجرب كل حاجه انا عايز اجربها واكتشفها في الحياه. سواء في مصر او في اي مكان تاني غير مصر. انا بحب دايما التجارب المختلفه وبحب اتعرف على ناس واساعد الناس بقدر ما يمكن يعني. اني مش بقدر اساعد كل الناس في كل شيء ولا بقدر اعمل كل شيء برضه. فبطلب منكم دعواتكم. وفي نفس الوقت يهمني ان انا انهي معاكم الفيديو ده كده بكم معلومه بسيطه. اول حاجه يا روبير، هل الامارات وحشه؟ لا، الامارات مش وحشه، الامارات كويسه جدا جدا جدا. ولو انت تقدر تاخد التجربه، انا قلت لك الموضوع ده بناء على حياتي الشخصيه وتجربتي الخاصه.
ولكن تجربتك هتكون أصدق من تجربتي. فتوكل على الله وما تسمعش كتير سواء من فيديوهات أو من ناس سافرت، وشوف في ظروفك أنت المناسبة وخد الخطوة وسافر سواء الإمارات أو غيرها، ولكن أنا بتكلم هنا تحديدا عن الإمارات. طيب روبير، لو جات لك فرصة تانية انت تسافر الامارات تروح؟ باذن ربنا اروح، ليه ما اروحش؟ طول ما ظروفي مناسبة ان انا اسافر واللي عندي جوب اوفر كويس، مفيش مشكلة اروح. طيب روبير، هل انا ممكن اجيب جوب اوفر وانا قاعد في مصر؟ نسبة 99% صعب، الا لو انت شخص شاطر جدا في اللي انت بتعمله وليك براند نيم او اسمك معروف في مجالك، فممكن يبقى في احتمال ان انت تعرف تجيب جوب اوفر من وانت في مصر. لكن الاحسن والافضل ان انت تروح سياحة وتدور على شغل هناك. فمش هطول عليكم اكتر من كده لان اوريدي الفيديو طول. انا ما كنتش عامل حسابي ان انا اسجل حاجه زي كده، ولكن حبيت ان انا ابدا يومي النهارده وانا بشارككم بحاجه بالموضوع ده يعني. فاتمنى لكم الخير ودعواتكم في اللي جاي. مع السلامه.